صباح الخير عليكم. معكم كالعادة اخوكم طه ماسو. العمل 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 وثم العمل. هيا شباب، اليوم راح نهضروا على المطبخ هذا. راح نبداو في الكوزينة هذه. هذا راه مطبخ مفتوح. ارجع شوية لورا، ارجع زيد، ارجع عندك، voilà، ارجع، voilà. هذا راه مطبخ مفتوح للهور. كيف راح نبلاصيو حنا؟ الحاجة الاولى تاعنا كيف راح نبلاصيو المطبخ تاعنا وكيف راح نديرو ال potager. من حنا ال potager انا تفاهمنا، ال potager كانوا هما دايرينه من النهار الاول. ها ال tuyau تاعو انا قاعد راح نبدلو. بعد قررت ندير لكم فيديو. ال tuyau تاع lave-mains، شوفوا وين داروه. درك نبدلوه، نرجعوه من هنا، ودرك نعكس كيفاه نبدلوه ان شاء الله، كيفاه تتفاداو الاخطاء هذو كي تحبوا تبدلوا ال potager من بلاصة لبلاصه، وكيفاه نتراسيو ال potager كي يعطينا مول الدار. كي انا ديما نقول لكم ال potager في الارتفاع تاعو يكون من 84 ل 91 سنتيم، هذا فعلا تاعو. هنا مول الدار عطاني ارتفاع محدد، قال لي خدموا لي 87 سنتيم. كيف راح نديرو حنا باش يخرج لنا 87 سنتيم fini؟ درك نحاولوا نشرحوا لكم. دوك راح نتراسيو من عندنا petit comptoir، عندنا comptoir صغير هنا، انا مداير له اللازير ونمشي من هنا، انا مداير له اللازير هنا باش يجينا ال comptoir تاعنا، يجينا مع ال ceinture، يجي كيف هنايا. هذوك نتراسيو ال comptoir ونبداو نتراسيو في ال potager ونزيدو نفهموكم كيف راح نهزوه كيف يجينا 87 fini. الفيديو هذا ما راح نديرو على ال faïence لا والو، اللي يحب يشوف faïence تاع المطبخ هذاك كاين فيديو واحد اخر. من الفيديو هذا راح نديروه على الطريقة كيف راح نتراسيو، كيف نطيحو ال potager تاعنا 87 سنتيم fini. وتبعونا برك شباب، راح تستفادوا من الفيديو هذا، تستفادوا مليح خلاص. كما هضرنا في بداية الفيديو عن ال potager كيف نتراسيو وكيف نخدمو. اول حاجة اللي درت انا كان ال tuyau هذا كان هنا واقف، قلت لكم راهو جاني عائق، انا ما كنتش راح نطيحو فيه كامل، mais هاني كيفاه évité برك باش تديو فكرة نتوما ولا مالين ديار ولا اي انسان يخدم يدي فكرة. ها دوك انا جيت داخل ال potager، دوك انا نجي من بعد كي نبنيو ال potager ان شاء الله تبعوا الفيديوهات برك الصفحة دوك تشوفوها زينا يجي. برك راني قلت لكم انا زينا évité نا، جبناه تحت ال potager. ها وين ها خرج الله، راح نديروه هنا هنايا. دركا شباب قلت لكم في بداية الفيديو انه مول الدار هذا شرط عليا انه potager يكون 87. خي ديما نقول لكم انا potager كاع يجي 84 ل 91. مول الدار هذا قبل ما نهضر انا قال لي طاع دير لي potager 87 سنتيم. هي حاجة سهلة خلاص. كيفاه انت راح تراسي ال potager تاعك؟ واش دير؟ تحط ال niveau laser تاعك في الحماره تاعو ولا فوق حيط ولا في اي بلاصة. تجي هنا في ال chambre اللي مخدومة ولا الشنابر اللي مخدومين، عندنا هنا الشنابر مخدومين، تجي هنايا وتكيل. دير 87 هنا، هو قال لي 87. ها راح تشري عبد الرزاق، هاي 87، راكم تشوفوا شباب، هاي هكا 87. درك انا هكا واش ندير؟ ال potager تاعي هكا راهو مبلاصي، ها هاو مبلاصي باللازير. اللي عنده niveau laser ويقدر يركبو كل يوم ويخدم به، اللي ما عندوش niveau laser اللي يخدمو بال tuyau، خاوتي اللي يخدمو بال tuyau تاع trait niveau. واش دير؟ دير point هنا، تراسي اول حاجة راح دير 87، دير 87 تراسيها هنا، تراسي 87، كي 87 كي منها من السايه هنايا 87 وديرها trace هكا voilà. واللي يحط ال tuyau تاعك هنا على trace هذه وتروح تقول هنا ال point هذه او potager جبنا منها، زيد دير له خط هنا ها voilà. زيد نجيو هنا لل coin هذا بال tuyau تاعك، بعدا تخدم بال tuyau، راك حاط tuyau من هيك وال tuyau هنا، زيد دير point هنا ها voilà. زيدو نروحو لل coin الاخرى من هنا. ال potager تاعنا ماهوش راح يوصل هنا، ال potager تاعنا راح يحبس هنا، نديروها هنا بصح ما رانا خاسرين والو شباب. كي نزيدو point هنا ما رانا خاسرين والو، بالعكس voilà. ها درك انا كي نطفي niveau laser تاعي نلقى les points تاعي متواصلين. دوك نطفيو ال niveau وتشوفوهم شباب. نركب على هذه هنا قداه تكون عالية، من هنا راهي fini، هنا كيما نقولوا هذا راهي fini. ال potager هنا 87 راهو من فوق fini، نكيلو هنا 7 سنتيم تاع الدارة، هاي 7 سنتيم. هنايا من لهنا خليو 30 يا شباب. شوفوا قداه كاين، قد ما شو عبد الرزاق. ها عاود تهز منا من niveau تلقاها 37. ها احكم ال niveau منا لهنا تلقاها 37. على واه نخليو 30 هنا شباب، 7 سنتيم مع شتو هذا كيف يسميوه اللافما هذاك، كيف يسميو الكراوي تاعو هذوك، يجيو هابطين هذوك، يجيو هنا باش يجي ال tuyau direct تاع ال lave-mains هنا وين يديكاجي الماء. دوك نطفيو ال niveau شباب وتشوفوا les points اللي بلاسيناهم باش نفهموا بعضنا مليح. voilà ها هو ال niveau هكا طافي، هاي 87 تاعنا وين جات، وهاي الاخرى وين جات عبد الرزاق. voilà كيما تبان كيما عبد الرزاق la trace تبان. وهاي la trace ثاني درناها هنا من البوطاج ثاني حسينا. ها la trace الاخرى هنا خاوتي normalement راهو مفهوم. بقى قضية الشنابر كيفاه نبنيهم، هما الشنابر راهم من 60 سنتيم حتى المتر، حتى المتر و20 اخاوتي. هادو هنا على حسب الطول ال potager اللي عندكم اخاوتي راهم يجيو من 60 50 سنتيم ويصلحوا. ما عندكش وين دير مثال potager صغير 50 سنتيم تصلح لك فيها قجوره، دير فيها قجوره، دير فيها حاجة، فهمتني؟ 50 سنتيم تصلح لك قجورات، 60 سنتيم تصلح لك باب تاع potager، دفة تسمى chambre تاع potager، 70 سنتيم تجيك تاع زوج تفف، 80 سنتيم تجيك تاع زوج تفف، متر تجيك تاع زوج تفف، متر و20 تجيك تاع زوج تفف. هي راهي من 50 سنتيم متر و20 تصلح يا شباب. les بيت هادو شوفوا كيفاه ديبلاسيو كيما على حساب المطبخ اللي عندكم، المطابخ ما يتشابهوش، ديما نقول لكم كل مطبخ وكيفاه. نهضروا على ال prise هذا ثاني، ال prise هذا تاع ال plaque chauffante، هذا اللي انا وجعاني. نعاود نشعل ال niveau باش يبان لكم. voilà هذا راهو جعاني، جا مع الدار قديش. ال prise تاع ال plaque chauffante، الناس اللي تحب دير ال plaque chauffante، ال prise لازم يجي في ال chambre لتحت، هذا لازم نهبطوه. ال prise يجي في ال chambre لتحت، من ال prise تاع ال plaque chauffante يجي لتحت، فهمتوني يا شباب؟ هذا دوك نعاودو نهبطوه في ال chambre، من عندنا plaque chauffante هنا، دوك نعاودو نهبطو ال prise هذا شوية ونقدرو نتراسيو ال potager تاعنا ان شاء الله. وان شاء الله تكونوا استفدتوا بالفيديو هذا. درك نتراسيو، واللي يحب يشوف المطبخ هذا كيف راح يتخدم خاوتي درك يكون في القناة ولا على الصفحة ولا في التيك توك، درك تلقاوهم partout. هذا حولت لكم فيديو صغير وخفيف، بعثوا لي بزاف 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 خاوتي كيف تراسي ال potager على كيعود المطبخ تاع ال hall كيف تهز الكيل طيحو exact او سهلة خلاص، ماشي حاجة اللي صعيبة، تخدمها ب niveau laser. عندك niveau laser تجيك سهلة، ما عندكش niveau laser حتى بال tuyau تقدر تخدم بالقرعة تاع الماء، تقدر تخدم بال niveau تاع 90000 هذاك، او عندي هنا اللي فيه اللومبه تاع الليزر هذاك. كاين هذوك شوية امكانيات، ان شاء الله تكونوا فهمتوني يا شباب. وفي الاخير ما تنساوش تدعمونا، رانا ناقصين دعم، j'aime و commentaire partagez. سلام. البنية تاع ال potager تاعنا، ها تم ال potager هانا كتبناه، ها هو لاباس فريشيدار، هذه بيت وهذه بيوت، ها بيوت كلشي. ها شوف عندك الزرقاء والبتاع، شوفوا هاني قاعد نسيي tuyau اللي ركبتو، tuyau ولا اللي ركبتو، هاني قاعد نسيي. هو احنا قلنا الضالع وكان قاعد نسيي في tuyau الماء يمشي، هاي ان شاء الله راه دريك. قلنا الضالع 87 fini، هاي 87 fini تاعنا والفاصله. بدات تقول لنا من البنية تاعنا كاين 11 سنتيم، 11 سنتيم بحسابك 11 سنتيم نحيو 3 تاع الخامة، كي نحيو 3 سنتيم تاع الخامة قداه تقعد؟ تقعد 8. دارت تجيب 8 سنتيم يا شباب، والخامه تجيب من الفوق ان شاء الله يجي 8 و87. واش نديرو دوكا؟ نهبطو 3 سنتيم على la trace تاعنا الاولى، دوك نهبطو 3 سنتيم على la trace الاولى. صافي نديرو خط باش نحيو الخامة، نحيو الخامة من الحساب. voilà ها نشوف. هذه 2.5. اصبر نزيدو نقصو نص سنتيم عبد الرزاق باش تعود 3 كيف ميت عبد الرزاق. voilà الشباب اللي ما عندوش اللازر، ما عندوش اللازر ويكون متراسي هنا من قبل، لا يخدم بالمتر برك، يكون متراسي من قبل يخدم بالمتر برك، يهبط 3 سنتيم ثم تجي الدار هنا، تجي الدار تاعنا هكا، تجي الدار تاعنا ومن بعد تجي الخامة وربي ان شاء الله. ارجعوا للفيديو دوك يديماري ومن بعد نكملوا. يلا هاك. العمل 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 وثم العمل، معكم كالعادة اخوكم طاهر المنصور ال travail التنبير. هنا هما هيا معليش. شوفوا شباب، اليوم راح نهضروا على ال faïence تاع المطبخ هذا. خيرك شفتوه في الفيديو كيف راسيناه كيف كلش، راح نهضروا على ال faïence تاعو وكاين ال motif تاعو، ال motif تاعو ثاني راح نهضروا ال motif تاعو، راح نديرو هنايا فوق ال potager بيت. عندنا فيه double comptoir، عندنا فيه potager كبير ما شاء الله، انا موديفينا فيه كما شفتوا في الفيديو اللي فات. قلت بربي ان شاء الله نطراسيو ال faïence هذاك، راني قاعد ندير في ال niveau نطراسيو ال faïence هذاك، ونحاولوا نشرحوا لكم خطوة بخطوة. تبعونا برك يا شباب راح تستفادوا. هانا تراسينا ال faïence تاعنا. شوفوا يا شباب، اروح تشوفها يا زيد. شوفوا هنا شباب يخدمنا، ها هو اللي يحبس البيطون تاعنا، ها la trace تبان ثم يزيد la trace. voilà هنا ال potager fini، خي قلت لكم راح نخرجوا هنا 6 سنتيم. شوفوا la trace تاعنا كي تراسينا درنا هزينا باللازر، عرفنا ال potager تاعنا وين يجي. شوفوا وين جا ال motif هنايا، تقعد 6 سنتيم تاع ال bande هذيك راح نديرو هنايا plinthe هذيك تاع الخام اللي تجي هنا باش ما تغطيناش ال motif. لا ال motif هذا راهو يجي فوق ال potager قد قد. لا هذا منايا نخدم فيه الكاتالوج اخاوتي. شفتو faïence هذا، faïence هذا مانيش انا قاعد نديرو في الديكور، والله قاعد نخدم فيه الكاتالوج. شراه مولاه الكاتالوج كيما مدايرو في الكاتالوج، خيجي وتصاور معاه مع ال faïence. هذا راني نخدم فيه بال catalogue، ال catalogue تاعو يقول هكا، يقول فوق ال potager قد قد. حنا هزيناه هنا ب 6 سنتيم هذه، وان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو هذاك. كيف تراسيو potager، كيف تراسيو كوزينه. ادعمونا شباب ما تنساوش. وكاين فيديو المطبخ هذا راهو يتخدم ان شاء الله، نخدموا لكم فيديو كيف ركبنا ال faïence هذاك، كيف درنا joint فوق joint فوق بعضها، على واه درنا ال motif هكا، نشرحوا لكم في الفيديو تاع الكوزينة ان شاء الله. الفيديو هذا راهو لا تاع ال potager. ادعمونا يا شباب، j'aime وكم. ها يا شباب كما قلنا في الفيديو تاع الكوزينة هذا ركبوا faïence. دور شوفني يا يزيد، دور لي voilà، سخر سخر بعيد باش يبان faïence. voilà هذا ركبوا faïence يا شباب، هذا قاعدين نريقلو. انا خرجنا les prises les boîtes. ها يا شباب كما هضرنا في الفيديو هذا، كنا كملنا ال faïence يا شباب تاع المطبخ. دوكا حنا الفيديو تاعنا هذا راه نهايته طرق كيفاه نتنقلوا برك من طريقه لطريقه في المطبخ هذه، مش كيفاه نخدموا ولا اللي يحوس على الطريقة كيفاه نركبوا ال faïence ولا كيفاه نركبوا هذا القصور. عندنا فيديوهات بزاف في الصفحة وفي القناة على اليوتيوب في التيك توك كاين، ما نقعدوش ديما نشرحوا حنا في هذا كيفاه نركبوا. حاولوا نديروا فيديو في الكوزينة كيفاه ندخلوا من مرحلة لمرحلة برك. كما قلنا يا شباب هذا كملنا ال faïence، صورت شوف عبد الرزاق كملناه وكولي لها وكولي صورت شوف عبد الرزاق ارجع لورا. voilà الاخ voilà. شوفوا الكول يا شباب، انا فينيناه راه راك faïence حتى ال plafond 3 مترات على رانا مكولينو fini. دركا واش راح نوليو؟ كنوليو لل potager ونوليو لل comptoir، ونوليو لل bricole هذا كيما تاع العرصه هذه دوك نحيوها ونوليو لل comptoir. هاني نغلف في ال comptoir من الداخل، ما روحتش من هذا الداخل، هاني بديت في ال comptoir ونغلف فيه، هاني قاعد نغلف في ال comptoir من الداخل. وغدوه بربي ان شاء الله نبداو في ال potager من الداخل، كيفاه نفرشوه كيفاه نغلفوه كيفاه حتى نلحمو للرخامه، حتى نحطو الرخامه حتى نفينيو المطبخ هذا ان شاء الله. يا شباب تبعونا برك خطوة بخطوة راح تستفادوا. دوك نكمل نغلف ال comptoir من الداخل ونحاول نشرح لكم كيفاش ما تكون حاجة اخرى. هاي يا شباب هذا المطبخ هذا نخدمو فيه. فرشنا المرحلة هذه، فرشنا الارضيات تاع ال potager. صور شوف راهم فرش عبد الرزاق هكذا. فرشنا الارضيات. دركا نرجعوا لل faïence، نرجع نتصور من رزق comptoir ثاني رانا ركبناه. ها ال comptoir رانا حطيناه، ال comptoir ات ها انا من دوك نكملوا. قلت لك الحاجة اللي تجي، حاجة تجي فوق بكل نزربوا نخدموها يا شباب، باش كي نخدموا الارضية نخدموها على نظافة. دركا كملنا الفراش تاع ال potager، هذا مازال ما زوج حبات ليا برك، دوك نركبهم ونرجعوا ال faïence تاع ال potager نزيدو نركبوه وتشوفوه زي ما يخرج حتى نلحقوا للدار ان شاء الله ونلحقوا la finition. تبعونا برك يا شباب وقريب يخلص الفيديو هذا، وان شاء الله تكونوا استفدتوا كيف رانا نخدموا خطوة بخطوة ان شاء الله المطبخ هذا. تبعونا برك يا شباب تستفادوا. ها يا شباب هانا كملنا الحيوط تاع ال potager، هانا زي ما درناهم، ها كامل خدمناهم faïence تاعهم واقف. ها هنا راح نديرو plafond، شوفوا دوكا كيف نديرو plafond تاعو. ها دوك نضاليوه نكوفريوه بال faïence بعد potager céramique كيما موافين نخدموهم. دركو تشوفوه كيفاه نديرو له ال dalle تاعو. ها هنا كملنا البيوت كامل، دركا نشوفو نحاولو نعتولكم كيف راح نديرو له ال dalle تاعو بالسيراميك. ما كان له نستعملو الحطب وتجي dalle صغيرة ومليحه ان شاء الله يا شباب. تبعونا برك دوك تستفادوا في المطبخ هذا. هذا احنا نداليو ال potager هذا. شوفوا خاوتي كي نحطوا السيراميك كيما قلت لكم، ها او كل céramique céramique. ها هذا ما نحتاجوش coffrage خلاص، غير ال faïence كلش. ها هنا خاوتي وين ما تقدروش ديروا واش راني داير انا، قلت لكم بزاف درت ثلاث ياجورات ودرت لوحة هزيت بها هذه كيما هزيت بها الاخرى. ها هذه ثاني، ها ثلاث ياجورات وهزيت بها. اما هنا في الشنابر هذو شنابر صغار تجي الحبة direct كيما هكا. كي نحطوا هذو يا شباب نديروا لهم ال ciment هكا كي تروح شنو بزاف. نجوانتي هكا، هكا مجوانتي واش بقى يخصو coffrage تاعهم داير، هم داير les arêtes، ها يجي فوقهم الرخامه بعد. ال dalle تاعو فيها 4 سنتيم اخاوتي. ها قد تشوف هنا عبد الرزاق، شوفوا قداه فيها، ها فيها 4 سنتيم اخاوتي. ال dalle تاع ال potager هذه فيها 4 سنتيم برك. واش نديرو ال potager خشين نديروه 7 و8 ما عنده حتى معنى ال potager هكا، تسمى راهو 4 سنتيم يعاون شوية الرخامه. هذا مكان تسمى خير من نحطوا الرخامه وحدها برك، كاننا حطينا الرخامه وحدها يعاونها. هذا مكان شغل البيطون يعاون الرخامه. قدا نخليو في اللافما هذا، قدا نخليو فيه. قلت لكم اخاوتي كون عندكم الكيلة، كاين اللي فيهم 42 سنتيم في العرض 71 في الطول، كاين بزاف الكيل خرجوا بزاف دوكا les lave-mains هادو تاع الكوزينة، عاد كاين بزاف، كاين الصغار كاين الكبار. انا مول الدار هذا ما جابش ال lave-mains، ما على باليش من كيل. في الحالة هذه واش ندير؟ نخلي 44 عرض، 44 سنتيم عرض و74 طول. هنا يجيو les lave-mains كامل يجيو في الكيل هذا، 44 سنتيم عرض 74 سنتيم طول. وتبعونا برك يا شباب دوك نداليو ال potager هذا ان شاء الله، دوك نديرو له ال ferraille ونداليو كيعودو نحطو الرخامه، نزيدو نفهموكم في الرخامه والارضيه ان شاء الله. تبعونا برك يا شباب. هانا درنا ال ferraille لل potager هذا، شوفوا كيفاش يجي ال ferraille تاعو خاوتي. ها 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 هنا presque كل كيف كيف. ها ferraille، ها هنايا بين ال ferraille وال ferraille، ها بين ال ferraille هذا وال ferraille هذا يكون حوالي 20 سنتيم. ما تكثروش ferraille بزاف اخاوتي، و potager بركا وماهوش ضالع ولا حيهز potager لا يعجنوه فوق قرصة كسره. ها ferraille كيفاه، ما كان له تكثروا له اخاوتي ferraille بزاف. ها كيما هكا. ثاني ما تقعروش بزاف هنايا، كاين اللي كسروا بزاف يقول لك البيطون يخش وهذاك، لا ال ferraille هذا يحكم بزايد هكا، juste يحكم ال ferraille هذا هكا بزايد. وديروا ال ferraille الطويل هو الاول هذا، ها هذا اللي راه خاش هنا، ديروا الطويل هو الاول. ها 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 ديروا الطوال هما الاولين، ها ديروا الطوال هما الاولين هكذا. ها ومنها شوفوا خاوتي، ها جهة ال lave-mains هذه، هاو يفوت مطرق ferraille منها ها في ال couloir هذا، ويفوت مطرق ferraille منا في ال couloir هذا. ها voilà هكذا. وما طاشيهم ما والو خاوتي، كنت طاشيهم مليحة، كنت طاشيهم تجي حاجة ما شاء الله. بصح حتى ثاني كي ما طاشيهمش ما فيها باس، حكموهم هكا برك بيديكم كي تجيو تكوليو باش ما يتحركولكمش منا ما يتحركوش، هم داخلين في الحيط، باش احكموهم منا برك باش ما يتحركولكمش، يقعدوك في بلايصهم كيما هكا. وداليوها. درك نداليوها شباب، وكي نجيو نفرشوا الارضية والرخامه نزيدو نشرحوا لكم، تبعونا بركي. ها يا شباب، ها هي la trace اللي درناها الاول خلاص كي تراسينا، ها شفتوها، ها مازالت 2 سنتيم حق الرخامه قد قدها، مازالت 2 سنتيم حق الرخامه قد قد. هاي نمشيو على la trace هكا، دوك نحطو الرخامه. هاي la trace الاخرى شباب، ها هاي la trace الاخرى اللي درناها كيما بدينا يا شباب. ها درك نحطو الرخامه، نفرشو الارضية الساع، راح نفرشو الارضية هنا نيطوايناها، من بعد كنحطو الرخامه. حاولوا نشرحو لكم يا شباب. هاي يا شباب، هانا نفرشو في الطريق الثاني. شوفوا يا شباب، كي نكملوا الطريق الاولى، كي نكملوا الطريق تاعنا الاولى، كي نجيو نخدموا الطريق الثانية، نبداو منين بدينا بعد المرة الاولى. شفتوا المطبخ هذا كامل يخلص منه، نعاودوا نرجعوا للحبه هذه هنا ونروحوا هكا، نزيدوا نكملوا الطريق الثانية، نعاودوا نرجعوا هكا الطريق الثالثة، نعاودوا نرجعوا منين بدينا بعد بنفس البلاصة اللي بدينا بها، باش les joints تاعك يجيو droits ما يهربولكش les joints. منين بديت حطيت الحبة الاولى تقعد تخدم كاك كاك حتى توصل هنا، كي تلحق المقفل تقعد الطريق ولا زوج طرق تجيبوهم من هنا معليش، بصح الخدمة منين بديت المرة الاولى تكمل. دوك نزيدو نفرشوا طريق ولا زوج يا شباب، ونحاولوا نشرحوا لكم شوية. ها يا شباب، كما قلنا لكم في بداية الفيديو، انا خلصنا الارضية تاع الصورة، نشرح من الاول. يلا انا كملنا الارضية تاع الكوزينة، انا خلصنا الارضية، دوكا تحتمت علينا نخدموا الحجرة تاع ال comptoir، علاه ما نقدروش نعفسوا عليها. مازالت الارضية جديدة، لازم علينا نخدموا على مقاولينا، نخدموا الحجرة اللي تجي منا من برا. غدوه ان شاء الله تشيح، نخشوا نركبوا الرخامه ونكملوا les salles اللي من الداخل، ان شاء الله المطبخ هذا او قريب يكفينا. وتبعونا برك راح تستفادوا منه، ويجي مطبخ رائع، مطبخ جميل جدا. دوك نكملوا الحجرة برك منا شباب، ونزيدو نشرحوا لكم، تبعونا برك. هاي شباب، كما قلنا لكم في بداية المطبخ هذا، قلنا لكم انا كان لحوف الرخامه بدا، قلنا يخرج لنا ال potager تاعنا fini، انا ركبنا la dalle de sol وراح نحطوا الرخامه. بدا قلنا في الاول يخرج لنا fini 87، كي طراسينا قلنا 87. اروح تشوف بدا خرج يا شباب 87 يا شباب. تسمى حنا راه عندنا ال niveau laser، تسمى نقدروا نهزوا ال niveau حنا اللي نصرفوا فيه في الاول، قداه يخرج لنا ال potager تاعنا، نحسبوا له من الاول باش نديروا حسابنا ال bande هذه خدمنا في الفيديو هذا الحساب الكلش. دوك ان شاء الله نبلاصيوهم برك ونريقلو لهم لهنا les coupes تاعهم هذاك نعدلوهم، ونركبوا الرخامه هذه، نزيدو نكملوا les salles باذن الله. باذن الله كملنا المطبخ هذا، ودرك تشوفوه زي ما يخرج. تبعونا برك يا شباب. شباب شوفوا، قبل ما نحطوا الرخامه يا شباب نكوليو الارضية، نجوانتيو الارضية، نقفلوا الجوانات هذو باش نركبوا الرخامات ونكملوا les coupes هذوك، ما تعودوا نخدموا هنا ما يطلعولناش الجوانات غبار. هاد الصورة بزاف، هذا جوانتيناها ريقلناها، هاي جات ما شاء الله، باش ما كلناها من بعد يتعمروا لنا غبار وهذاك. دركا انا حطينا الرخامات في بلاصتهم، انا مانيش نلم السيمانة، انا راه حاطينهم برك نسيو فيهم، حشيناها اللي تتحش حشيناها، اللي تكليمه لميناها، على ريقناها. دركا نديرو لهم السيمانة، دوك نعطيوكم كيفاه مازال ماهمش راكبينها منا محطوطين. كي تجيو تركبوا الرخامه بوزيوها هكا هي الاولى، حطوها في بلاصتها، تجي في بلاصتها مريقله وهذاك. كي تشوفوها مريقله من بعد باش ديروا لها السيمانة، لان الرخام ماهوش اللي قادر نوصل اللي حبه تبدلها، ولا الرخام الاولى غالي والثانية ثقيل والثالثة تسمى تكدلها السيمه تاعها تطلعها تجمع فيها تليميا راح تتعب. مالا سييه بلا سيمة كيما هاك، ومن بعد دير لهم السيمه. دوك نديرو لهم السيمه برك ونكملو نشرحو لكم كيفاه نكملو la plinthe هذا اللي مازال. تبعونا برك يا شباب. هذا شباب، وهذا كملنا المطبخ هذا، شوفوا كيفاش جا. انا تشوف الماكلة قد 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 voilà، صور لكم المطبخ كيفاش جا. شوفوا كيفاش صور les éléments من تحت زي ما جا fini. ها تشوف عليك التليفون واللي voilà. شوفوا يا شباب، ها انا fini هنا، ها هو كيفاش جا المطبخ هذا. ها. Voilà كيف خرج منها. ها voilà. ها يا شباب، واذا عجبكم يا شباب قولوا لنا في les commentaires كش ما زدتوا لي افكار، ان شاء الله كنتوا استفدتوا من الفيديو هذا شباب. وما تنساوش كالعادة يا شباب j'aime و commentaire و partagez. سلام.